البنات، السلام عليكم الزينات، صباح الخير، صباحكم بربحكم اي الفحلات الشطر تاعي. صباح الخير ذا الرباح زلزول ذا الرباح، سلام توك ان شاء الله بخير كي العادة والعويد. عاودت ليكم باش نبارطاجي معكم la vidéo جديدة. la vidéo تاع اليوم خفيفة وظريفه، الله الله كيما تحبي يا العزيزة. يلا حنا نخليكم على الفيديو après نعاودو ليكم ان شاء الله. هادو العويد العذراء عدوت ليكم من جهة واحدة اخرى. البنات صبحت عليكم بالخير ولهنا، صبحت عليكم ان شاء الله بالرباح، وان شاء الله فيديو اليوم تلاقيكم كامل مهنيين وفرحانين في ديوركم. voilà هذه هي. ومن جهة واحدة اخرى البنات رحت قبل باش نبارطاجي معكم هذيك السنيوه العزيزة، على بالي بلي تحبوها كامل، وزيد انا والفت نبارطاجي معكم قهوة الصباح. لازم حنا نتسقاو بالطبع باش تفطن très très bien ونبدا شغلي العزيزة. la vidéo تاع اليوم بزاف شابه البنات، فيها روتين في هذاك الشتا العزيزة حنونتي، وتان نضبط كامل كوزينتي كما يقولوا الماعن البنات، رجعت كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة كما يقولوا منظمة ومرتبة يا العزيزة. هكا نربح وقتي ونربح صحتي حنونتي. voilà هذه هي حنونه. يلا يا العزيزة نخليكم على الفيديو après نعاود لكم ان شاء الله. دوخا البنات، يلا يا العزيزة نبارطاجي معكم واش شريت. en fait قلت يلا نبارطاجي معكم قبل واش شريت باش نروح قبل الشغل يا العزيزة. انا كيما راكم تشوفوا شريت l'eau Javel، شريت تان صابون تاع الحوايج البنات تاع la machine. en fait ولفت نبارطاجي معكم la marque بينغو، الله يبارك ما شاء الله. بصح هذه خطره بدلت يا العزيزة، نحب نبدل بزاف les marques، شكون كيما انا. هذه خطره البنات شريت هذا الصابون، الله يبارك ما شاء الله، ريحته بزاف بزاف شابه كما يقولوا، تحس هذيك ريحه النقا. الله الله هذه هي حنوناتي. ومن جهة واحدة اخرى شريت هذا صانيبو البنات، en fait عندي ال blanc وزيد شريت كيما يقولوا la couleur هذه. قلت لكم البنات عنده ريحته بزاف شابه، تحسوا داك ريحه النقا. الله الله en fait سيقت به كامل الدار البنات، دوك نبارطاجي معاكم. en fait يلا نبارطاجي معاكم صالون salle de bain، سبقت بهم قبل باش نروح قبل الكوزينة حنونتي، parce que عندي باش نبارطاجي معاكم يا الهضرات. انا كيما راكم تشوفوا سبقت قبل، سيقت الصالون تاعي الله الله، salle de bain، ما خليت شومبرتي الله الله سيقتها بالطبع بصانيبو البنات و l'eau Javel. يا اختي العزيزة ما كاش كيما نقا، يا مزيان نقا، لو كان يبقى لو كان خير يبقى حنونتي. المهم البنات نخليكم مع داك الشطارة حنونه، après نعاود ليكم ان شاء الله. فينا كيما راكم تشوفوا سيقت الله الله بالطبع بريحه l'eau Javel لازم حنونتي، ريحه الصانيبو الله الله بالطبع تشبي العزيزة ديك ريحه النقا في دارك حنونتي، كما يقولوا يا مزين النقا الي وكان يبقى. هذه هي حنوناتي. من جهة اخرى البنات بقى لي باك نحط les tapis و ça y est voilà. وهنايا البنات رحت قبل الكوزينة حنونتي، سبقت bien sûr غسلت كامل دوك الماعن، نقيتهم بالطبع والشان مسحتهم كامل، دوك نرجع كل حاجة في بلاصتها البنات، دوك نبارطاجي معاكم. وهنا البنات بقات لي la faïence البنات، نقيتها بالطبع والشان بالصابون اللي شريته من قبيلة وريته. نحبكم. الله يبارك ما شاء الله. وزيد تاني درت l'eau javel. شوفوا les éléments تاعي نقيتهم بالطبع بالشان. شوفوا الله يبارك كل حاجة، كل حاجة تبرق يا العزيزة. بقى لي برك partager معاكم دوك الماعن، دوك نرجع كل حاجة في بلاصتها كيما قلت لكم. Voilà هذه هي حنوناتي. Voilà كيما راكم تشوفوا كوزينتي حنونتي صغنونه، بصح غلبها نقا يا العزيزة. انا parce que دايما واقفة على الكوزينة حنوناتي، نحب هكا كل حاجة كيما يقولوا منظمة. Voilà هذه فينا كيما راكم تشوفوا كيما كوزينتي حنونتي سيقت بالطبع. Voilà كيما راكم تشوفوا بقاو لي غير نحط غير les tapis برك حنوناتي. Après العزيزة رحت قبل les thermos مسحتهم الله الله خبيتهم ça y est. En fait عندي واحدة اخرى تاع كل يوم. Voilà وتان ما كاش كيما النظام يا العزيزة، كي تنظمي حاجتك حنونتي تكوني à l'aise يدب عليك. Sinon الشغل البنات والله ما يخلصش كيما يقولوا، تخدمي اليوم تزيدي تخدمي غدوه. انا وحده البنات نحب كيما يقولوا حاجتي تكون منظمة، تكون كيما يقولوا مرتبه الله الله. En fait كيما les placards نحب يكونوا بالطبع، كيما les éléments تاع الكوزينة نحب ننظمهم très très bien. الماعنات تاوعي نحب كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة كيما يقولوا منظمة. هذه هي حنوناتي. وعلاش قلت لكم النظام هو الصح في الدار، يكذب عليك. Sinon الشغل واش تخدمي اليوم تزيدي تخدمي غدوه، بصح كي تنظمي حاجتك تكوني très bien. Voilà تكوني عندك الوقت لعمرك حنونتي، تتهلاي في روحك. انا وحده البنات نحب ننظم حاجتي في داري parce que عندي تان كيما يقولوا نتهلا في روحي، لازم نكون تحفة في داري حنونتي، لازم نكون présentable. هذه هي العزيزة. Sinon الشغل حبوباتي يكذب عليك، تخدمي اليوم تزيدي غدوه. Voilà هذه هي حنوناتي. وهنا البنات وريت لكم هنا الماعنات تاوعي كيما les thermos ça y est كملتهم نقيتهم بالطبع. بقاو لي غير هذه en fait هذا ال service البنات تاع قهوة. Voilà نقيتو كامل مسحتو بالطبع و ça y est كملت كامل. وتان كيسان تاع قهوة واحد اخرين دوك نرجعهم كامل في بلاصتهم. Voilà باش تبان هذيك الكوزينة حنونتي parce que بزاف بزاف كيما يقولوا صغنونه. Voilà بصح غلبها نقا الله يبارك. كي تكوني كيما يقولوا واقفة على الكوزينة واقفة على دارك الله الله حاجتك كامل تكون منظمة يا العزيزة. Voilà حنوناتي هنا كيما راكم تشوفوا بديت نرجع كامل كيسان تاوعي كيما راكم تشوفوا. وتان les épices العزيزة دوك ن partager معاكم كل حاجة كيما يقولوا منظمة. Voilà هذه هي حنوناتي. نخليكم bien sûr مع la petite vidéo باش نديكم معايا نروحو نحوسو الله الله يا العزيزة، نشوفو الماعن. شكون ما يحبش الماعن يا العزيزة؟ انا نموت عليهم. على بالي بلي النساء كامل يحبوا الماعن. قلت علاش لا لا نديكم معايا ن partager معكم كامل المعنات يا العزيزة. يلا نخليكم مع la vidéo، ما تنساوش باك un petit j'aime و un petit commentaire الشباب الله الله كيما نتوما. فينا كيما راكم تشوفوا كملت كامل شغلي على بكري. En fait قلت يلا نديكم معايا نروح نحوسو الله الله، وزيد نروح نشوفو الماعن، نشوفو حاجة جديدة. على بالكم حنا نسا نحبو الماعن، مكاش فينا اللي ما يحبش الماعن يا العزيزة. يلا نقول لكم كامل مرحبا بكم. نجي واحدة اخرى البنات عيط لحبيبتي هنا كيما راكم تشوفوا هنا. قلت لكم البنات رحت انا وهانا، هانا هي حبيبتي البنات ربي يحفظها ان شاء الله، ان شاء الله يزيد يساعدها، ان شاء الله يبقى عليها الستر ان شاء الله. وهذه هي كيما راكم تشوفوا هنايا. يلا les j'aime les j'aime قلت لكم هنا les j'aime، راهم les j'aime البنات يخا les j'aime. سعاد Cuisine DZ. على بالكم انا نحبكم نموت عليكم، على بالي بلي نتوما تان تحبوني كامل. En fait لقيت les commentaires يا العزيزة الله يبارك ما شاء الله، غير كلمة الشابة كلمة الزينة الله يبارك الله يبارك، ربي يحفظكم ان شاء الله، ان شاء الله يساعدكم، ان شاء الله يبقى عليكم الستر وربي يعطيكم الخير، وان شاء الله ربي يفتح عليكم كامل كامل بيبان الخير يا العزيزة. ici هنا كيما راكم تشوفوا كوماندينا هنايا بيتزا، الله يبارك ما شاء الله. en fait قلت لها انا نفطروا قبل باش نروح قبل نشوف الماعن البنات. على بالكم الماعن الله يبارك ما شاء الله غير حاجة جديدة يا العزيزة. سعاد cuisine تموت على الماعن، قد ما نقول يا البنات، قد ما نقول ما نشريش خلاص ما نشريش، بصح وهكذاك نروح نشوف وزيد نشري. هذه هي حنوناتي اختي العزيزة. فرحي روحك حنوناتي لو كان كما يقولوا بكاس الدنيا وما فيها. هذه هي المهم، حاجة جديدة في دارك تفرحي بها. انا وحده البنات يا لو كان نشري حاجة تاع بلاستيك نفرح بها، شكون كيما انا الله غالب. هذه هي حنوناتي، نحب نفرح روحي، نحب نفرح يا لو كان قلت لكم البنات، يا لو كان نشري هكا طبيسي برك نفرح به حنوناتي، ما نكذبش عليكم. انا نحب بزاف الماعن بصح نشري على قيسي. voilà هذه هي حنونتي. هنا كيما راكم تشوفوا وريت لكم كامل واش عنده، الله يبارك كل الخير كيما يقولوا تي ودراهمك برك يا العزيزة. قلت لكم البنات تي ودراهمك يا العزيزة، وزيد تشرو باك على قيسكم باك. انا وحده نشري على قيسي، sinon كل حاجة في وقتها. voilà حنوناتي. هنا وريت لكم هذوما الكيسان بزاف شابين présentables. وزيد قلت لكم البنات على الكيسان الله يبارك ما شاء الله، كيما هذا الموديل تاع الماء تشربي به الماء الله الله بالطبع. وزيد عجبوني هادوما البنات، شوفوا شحال cute شابين présentables تاع café noir. voilà كيما راكم تشوفوا تشربي به café noir الله الله و présentable. شوفوا les modèles الله يبارك، كاين بزاف les modèles حنوناتي. نخليكم على vidéo après نبارطاجي معكم كامل كامل المعنات يا العزيزة. يلا. اخرى البنات لقيت عنده تاني فيغين، كاين بزاف بزاف les modèles كيما هذا الموديل البنات simple simple. انا عندي هكذا شريتو عام اللي فات البنات، ولقيت تاني هذا الموديل شوفوا شحال شباب présentable، تقدري ديري به اي dessert حنوناتي. voilà كاين تاني موديل واحد اخر كيما راكم تشوفوا الله يبارك ما شاء الله. لقيتهم 70,000 البنات، 70,000 الله يبارك ما شاء الله. اخرى البنات حبيت نقول les mamans اللي عندهم وليداتها وجوزوا ال bac ال BEM ان شاء الله ينجحون كامل ربي سبحانه ويجيبوا كامل الباك ان شاء الله، ال BEM تان ان شاء الله تفرحوا كامل كامل والديكم. l'essentiel كي تفرحي ماماك وباباك العزيزة الدنيا وما فيها، يكذب عليك حنونتي. ان شاء الله ربي سبحانه ينجحكم كامل في قرايتكم وتفرحوا كامل ان شاء الله، ونسمعوا هذيك الزغاريت الله الله بالطبع. وهذه حنوناتي ان شاء الله ان شاء الله يا ربي تفرحوا كامل والديكم، وان شاء الله ربي سبحانه كما يقولوا يفرحكم كامل وتجيبوا كامل ال bac وال BEM. لكم البنات ان شاء الله تجيبوا كامل الباك، تجيبوا ال BEM، BEM نسى la sixième، يجيبوا كامل la sixième الله يبارك، نقول لهم كامل الصحة والهنا. هذا ما كان حنوناتي، ان شاء الله برك تفرحوا والديكم. l'essentiel الوالدين كي يفرحوا الوالدين دير يوم فيها. voilà هذه هي حنوناتي. المهم حبوباتي هذه la vidéo تاع اليوم الله يبارك بسم الله ما شاء الله. en fait يلا نعاودوا له la vidéo. هنا كيما راكم تشوفوا لقيت هادوما les thermos الله يبارك ما شاء الله تاع l'été الله الله بالطبع. كاين بزاف بزاف les modèles حنوناتي كيما قلت لكم في la vidéo، انتي ودراهمك برك هي العزيزة. هذه هي حنونتي. المهم حبوباتي ما تنساونيش باكم في j'aime. يلا يلا البنات تحبسوا عاد Cuisine DZ. يلا البنات بارطاجيو ال maximum la vidéo تاع اليوم، ما تنساونيش باكم في j'aime و un petit commentaire الشباب الله كيما نتوما. البنات يلا نبارطاجي معكم تان service تاع قهوة الله الله بالطبع. كاين بزاف بزاف les modèles كيما هذا البنات، شوفوا شحال شباب و présentable حنونتي. لقيتو 350,000. voilà كيما راكم تشوفوا نعجبني بزاف بزاف. وكيما قلت لكم قبيلة في la vidéo انتي ودراهمك برك. هي العزيزة. Voilà كيما راكم تشوفوا لقيت هذا الموديل، شوفوا شحال شباب و présentable. اللي راهم حابين هكا موديل لكم البنات، كاين بزاف les modèles هي العزيزة. من واحد اخرى البنات، شوفوا واش لقيت، الله الله cute بزاف بزاف عجبني. En fait تشربي به قهوه، الله الله بالطبع. وهذه هي حنوناتي، لقيتهم 120 mille، بزاف شابين. كاين بزاف les modèles حنوناتي. Voilà كيما راكم تشوفوا. البنات وصلنا la fin تاع la vidéo. يلا يا العزيزة، اذا عجبكم la vidéo تاع اليوم بارطاجيو ال maximum، تنساونيش باك un petit j'aime برك، هذا ما كان حنوناتي، و un petit commentaire شباب الله الله كيما نتوما. تنساونيش باك ال partage يا العزيزة. يلا يلا بارطاجيو ال maximum la vidéo تاع اليوم. يلا نقول لكم كامل تهلاو في روحتيكم، تهلاو في صحتكم، تهلاو في والديكم، وان شاء الله تلقوا في ساعة الخير، والسلام عليكم.